يا ليه يا زينة، شو عنا؟ شو بدنا ناكل؟ لحظة طيب روق، ما بدها الطبخة كلها 10 دقايق، طول بالك. شو هي الطبخة اليوم؟ اليوم رح اعمل ستروغانوف باللحمة، عن جد 10 دقايق، بصل، شامبينيون، لحمة ومشروم معي. بنغسل الشامبينيون؟ لا ما بغسل الشامبينيون، بمسحه شوي بالورقة وبس. نشوف قد ايه رح تاخذ وقت الاكل. يلا حط ال timer وشوف. أول شيء مثل كل طبخة رح نبلش بالبصل. هلا هيك يعني بنحطهم كلهم فوق بعضهم؟ كلهم فوق بعضهم، يلا. هلا بس يتبلوا شوي البصلات رح احط اللحمة اللي عندي، اللحمة تكون فيليه حتى تكون طرية يعني شقفة. نملح شوي اللحمة، رح احط لها الكزبرة اليابسة كمان وال herbes de Provence اللي قلت لكم عنها. شو هي؟ الاعشاب، ال herbes de Provence يعني هي مجموعة اعشاب، اكليل الجبل، زعتر، اوريجانو، حبق، يعني مشكلة كثير بتلبق على هيدي اللحمة. هلا شو؟ هلا بدك تطول بالك شوي علينا تستوي اللحمة، من بعدها بنحط ال moutarde à l'ancienne او ال green mustard، بنحط الصويا وال Worcestershire sauce وبنرجع بنكمل الطبخة. والله شكلها بشهي. ما بنطول كثير على النار بعد ال crème fraîche، يعني بس نحطها تقليبه سريعة وبنطفي النار. هيك بتخلص؟ خلصت الطبخة، يلا دوق. هات لنشوف.